يابا بسطرمة عراقية من الصفر إلى النهاية بالبيت. تابعونا. أول شي راح نبلش بالخلطة الأصلية مال البهارات. راح أجيب كاسة أخليها على الميزان، أصفر الميزان، وراح أخلي 37 غرام ونص كمون، وهمينا 37 غرام ونص كزبرة، و31 غرام كبابة. بس إذا شفتوا بيها هاي الأعواد صغيرة شيلوها لا تخلوها ويا البهارات. ونخلي 6 غرامات جوزة الطيب، و6 غرامات قرنفل، و6 غرامات زنجبيل. هسه راح اخليهم بالطاحونة واسد الغطا. اوبس، هاي شنو ما ينسد الغطا. دقيقة. راح نقسمهم على كميات ونطحنهم شوية شوية. هاي اول وجبة نطحنها كل زين. اوكي. باعوكو عندي هنا النوتميج اللي هي جوز الطيب ما انطحنت، خليها مع الخلطة الثانية نطحنها كلها انطحنت. ثالثة صارت عندنا البهارات جاهزة. هنا أنا عندي لحم بقر صافي 800 غرام، وعندي وياه 200 غرام دهن مال بقر همينة، وأضيف فوقاه 3% من وزن اللحم ملح. أهم شي عندنا الملح بالباسطرمة لأن هو هذا اللي يحافظ على الباسطرمة وما يخليها تخرب بالهواء. هسه راح أجيب ماكينة الثرم، وقبل ما أجيب ماكينة اللحم نسيت أقطع اللحم قطع مكعبات حتى أقدر أخليه بالماكينة مال اللحم، لأن كان قطع كبيرة ما يدخل بالماكينة. وهسه نجيب ماكينة اللحم ونخلي بيها العين الوسط، مو كلش كبيرة ولا كلش صغيرة، خليها بالماكينة نشدها. وهذه راح نفرم بيها فقط اللحم مو الدهن، فقط اللحم. وبين فترة وفترة راح أخلي وياها فص ثوم، إلى أن أخلي بيه تقريبا 4 إلى 7 فصوص ثوم، الثوم حسب الرغبة. هسه نفتح الماكينة نطلع العين مالتها، خلي بيها أخشن عين اللي هي هذه، خليها أسدها. وهسه ايش راح أسوي؟ راح أثرم بيها فقط الشحم. أوكي. يطلع عندنا قطع مختلفة من اللحم ومن الشحم، أحجام مختلفة. هذه راح تخلي عندنا الباسطرمة كلش هشة كلش. زين شاهين ما عندنا ماكينة مال ثرم اللحم، شلون احنا نسوي هاي الطريقة؟ يعني قولوا له للقصاب يسوي لكم اياها بهالطريقة هاي، او حتى اذا ما عندكم قصاب يسويها اخذوا لحم عادي مثروم سووه هم يشتغل. هسه راح ناخذ 30 غرام من خلطة البهارات اللي سويناها ونخليها على الكيلو. الكل كيلو 30 غرام خلطة بهارات. وراح ابدي اقلبها بيدي، مو ادعكها، اقلبها بس حتى كل البهاريات بهاريات يصيرون باللحمايات، بهاريات ولحمايات. وهسه بعد ما خلطت البهاريات ويا اللحمايات راح ندعكهم كل زين. ايش راح يطلع عندنا؟ باسطرمايات. راح اسويهم قطعتين، كل قطعة راح تطلع تقريبا نص كيلو. راح اشكلهم على شكل بوري، نحاول نضغطهم قدر الامكان ونطلع من عندهم اكبر كمية من الهواء، ونحاول ننسق الشكل مالتهم بحيث يطلع عندنا شكل باسطرمة حلو. هسه راح اجيب عندي هاي القماشة الزرقاء او اي قماشة نظيفة عندكم بالمطبخ تقدرون تستعملوها. هاي بالانجليزي يسموها جاي كلوث. راح افتحها واخليها على الوجه الناعم واخلي بيها الباسطرمة، وابدي الفها بقوة شوية، ادفعها من الاطراف والفها الى النهاية. وهسه راح الزم الاطراف واسدهم كلش زين عبالك دا اسوي شوكليته. افرهم بعدين اجيب خيط ثخين اشدهم زين، وراح اسوي نفس الشي بالجهة الثانية، همينا افرهم وخيط ثخين اشدهم كلش زين. صارت عندنا شوكليت مال باسطرمة. هسه راح اشيلهم اخذهم واعلقهم بمكان بارد بشوية هواء تقريبا 2 إلى 3 أيام. بعد 2 أعتقد الباسطرمة هسه صارت جاهزة. راح نفتحها بسم الله، نقص هذا الطرف، نقص الطرف الثاني، وبسم الله. أيباه. أول شي راح أضربك الريحة بخشمك، ريحة باسطرمة درجة أولى. راح نجيب الشوبينج بورد شوبينج بورد حكي الإنجليزي باسطرمة شوبينج بورد ما يروح شاهين. نجيب لوحة تقطيع، يحكي فصحى هالنوب، احكي الإنجليزي أحسن لك. نقطعها تشوفون من جوا شلونها ناشفة ولونها صاير كلش حلو وريحتها تخبل همينة. قطعها شرايح متناسقة. أجيب طاوة خليها على الطباخ إلى أن تحمى تصير شوية حارة، أصف عليها الباسطرمة إلى أن تتكرمل. باعولي اللون، باعولي على اللون، هذا كلش مهم. no color no flavor حكى الإنجليزي مرة ثالثة. وهسه أنا راح أطق وياها بيض، تقدرون تخلون وياها طماطة أو أي شي بكيفكم. المهم هاي الباسطرمة العراقية بالبيت كلش سهلة وتخبل، سووها وادعولي. هسه راح نجربها بسم الله. هاي أول مرة أذوقها قدامكم حارة. يعني فد رهيبة، فد هشاشة بيها توب. البهارات فد شي لا. هسه نبدي بالأسئلة المتوقعة. أول سؤال، هذا ما عندنا من عنده، شو نخلي مكانه؟ أي شي قماش نظيف يشتغل، أي نوعية قماش نظيفة
تقدرون تستعملوها تشتغل. واذا انتم شفتوني على الانستغرام دا استعمل نايلون، دي كانت تجربة. النايلون يشتغل بس مو مثل هاي كلش اسرع وتنشف عندنا البسطرمة بسرعة وتطلع اطيب. ديك يراد لها وقت وهذا ما حبيتها، هاي احسن. السؤال الثاني، البهارات مال البسطرمة لازم بهارات البسطرمة توزنوها، لان هاي المقادير المضبوطة اذا خليتوا بالخاشوقة والما ادري شنو والما هذا ما راح يجي نفس القياس، مستحيل. كمية الملح لازم تكون 3% من كمية اللحم. ليش؟ اذا خلينا ملح قليل الملح ما راح يحفظ هذا اللحم راح يخرب عندنا، واذا خلينا هواي راح يصير كلش مالح. ف3% يعني هو هذا الخط البيرفكت. موجود طعم الملح بس شنو؟ طابخنا اللحم هو بارد. اوكي، شكرا للمتابعة وفي مال الله.